عن نمرة 2 يا اخوي، خاف شو اسمه. او هاي المنطقة مال كيمياوي. من جبل شو صاده؟ اذا خرب لي هاي الشجرة زربت بالوضع، يعود تجيب سرعتي. وائل. حمود. وائل يلا هاي الغيمة ذيك، شوف الغيمة السوداء قدامك. هاي الغيمة السوداء. لا بربك. والله هي روح لها يا غاد. يلا مشينا. المشكلة صار هو على الجبل بالقوة ينشاف. وائل ديناصور يا وين؟ طلعوا ديناصورات اخوي، مسافة تعبانة. والله وين؟ هذول ياهم ديناصورات ودببة وامه محتاجة وما ادري شنو. اوف مو ترمي على كيفك. ما ارمي. اي يراد يشوف لنا فد علوة هاي. هو واحد من هذول هو الوحش. هذا تنين البنفسجي وعناكب وامه محتاجة يا. وين؟ ولا كان من صوت خفت. حمود خلينا نشوف لنا ساتر. تعال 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 شوف فوق. نروح وين الزوم؟ وين الزوم؟ لا ذول هنا منطقة سكنية، بس احنا ما نريد خاف نفقد السيطرة. نريد نشوف الغيمة وين أول مرة. تعال واي بالله، تعال واي. هاي خوش سياجات والله، بس اريد اشوف انا وحش وين عمود نصعد ونكتيهم هنا. ما يساعد كلش. وينك شو واقف انت؟ واقف. ايه. انا هسه بعدك واقف. هسه اي جاي شو اسمه، هسه شوي شوي تحركت بس جاي تقطع. هسه وصلت يمك لو لا؟ اي هذيك الغيمة. هذيك الغيمة بالله انا مشتبه. تعال خلينا نصعد على هاي. كتب بيهم؟ ما يصل. ليش؟ خاف تعبان. يمكن يجونا وايد، يجونا black market. اكو هذول الطفار مالتي. شنو هذا؟ وقف شنو هذا؟ شنو هذا؟ زين هذا الشيء كتل كبير، مات يعني. ديناصور كبير. لا برافو. والله. هذيك الغيمة فوق بعيدة، بس خلي احاول اجيبهم إلنا. عشان okay. اجت بعد وجبة. حمود شوف ما يدمك ننقص حمود. اي لا بعد اصفر. وانا احاول اتم عليهم ما اقدر اسلم عليهم، صاروا وايد. جاي يلوحني كلب. هذه شي الغيمة. يا ابن الكلب طيحني. اوقف لحظة. ارمي ما اقدر اخذ ارمي. وال اجونا. اجونا تناين والله. انا اصعد هنا. اي والله قاتلين. شنو تنين هذا؟ دخيلك ابو تنين بنفسجي. مات. ندري حمودي انزل على السياج لا سعدولك. بس لا يطلع كيف. طيحني ابني النقس. لا واي فدوة يا اخي اصعد عدل، لا شو تمشي السطح ابني الاغبن. اي والله التموا علي جرحت خرب اني والله. بس لا اي ارجع فدوة ساعة. ارمي حاول ترمي طلقة. على ما ادور جاي السوق انزل. اي قال شوف فوق نعمة. وانا تفيدني بواحد يسيطر عليهم مو؟ يا كسرتني. طحت. لا بربك اصعد انا على السياج اوقف. خليني ابعدهم عنك. ولك والله اخبار. وائل اجت زبايل. يا ربي دخيلك. يا حتى السلاح ما اي قال لك هذا فوق. لا يا مكان جاي مع اليوم. لا طحت ما اقدر، جاي مع اليوم راح يجون راح يجون. طحت خرب. وقتك تقلج غبي، قلج المطي. طلع برا الخريطة المطي. ارمي والي، حاول ترمي حاول ترمي توخرهم عني. السلاح، هو السلاح وين؟ اموته. يعني طحت عين، طحت. هذا الوحش كبرى. صار يا متت. متت. اي والله. جاي يصير.